شادو ذا هايدرا ابحث في المتاحف والمخططات القديمة عن أي حاجة تدل على الزمردات السبع. تنين مائي عملاق، وده كان وحش خطير جدا. سونيك هزمه في الجزء الأول من لعبة ادفنتشر. البايو ليزرد كانت قوية جدا وعندها قدرة التجدد، عبارة عن سفينة فضائية. السفينة دي فيها فضائيين يعقد صفقة معه، وشادو بيفضل فاقد الوعي وبيفضل متجمد داخل الكبسولة لمدة طويلة جدا، وده بيخلي سونيك يلاحظه ويفضل يلاحقه. وأول لقاء زي ما ظهر في كرتون سونيك اكس، وهنا ايجمان بيبدأ يطمع اكتر. روج الخفاشة، انا شخصيا ما بحبش الشخصية دي. وحاليا فريق سونيك اللي هو ايمي وتيلز بيروحوا علشان يخرجوا سونيك من الجزيرة. في نفس الوقت فريق شادو اللي هو شادو وروج وايجمان بيستعدوا ان هم يروحوا وياخدوا الزمردات. المهم بدأوا بقى يوروا للعالم كله قوة الشعاع ويجربوه على القمر، وفعلا قدر ان هو يأثر على القمر بنسبة كبيرة، وقدر ان هو يقسم القمر، وده خلى سونيك واصدقائه يروحوا للمحطة في الفضاء. وايجمان عشان ذكي عارف خطة تيلز ان هو عايز يخدع دكتور ايجمان بزمردة مش حقيقية، وهي مصممة بتصميم عكسي. زمردات الهيولة بتدي طاقة اللي هتزود الجهاز اللي هيطلع الشعاع بالقوة، لكن الزمردة اللي تيلز عاملها قوة عكسية هتسحب طاقة الزمردات وهتدمر المدفع من الداخل قبل خروج الشعاع. وده كانت خطة تيلز اللي ايجمان بيفهمها قبل ما تيلز يعملها. وشادو ما بيهموش كل الكلام ده، وقرر ان هو يتحدى سونيك ويمنعه هو وتيلز من ان هم ينفذوا الخطة. ايجمان بيحاول يمنعه ويقول له ان سونيك مش ضعيف زي ما هزمته اول مرة، لكن شادو ما بيفرقش معاه. وبيحصل قتال رائع جدا ما بين سونيك وشادو، وبينتهي برضه بانتصار شادو. شادو بيحط سونيك في كبسولة. الكبسولة دي المفروض انها بتنتهي قبل حتى ما توصل للارض، يعني بتنتهي في الفضاء. وبينظر على انفجار الكبسولة وبيكون زعلان ان سونيك حتى ما كانش ندى ليه، وبيبقى زعلان لانه كان عايز سونيك يكون قوي شويه عشان يستمتع بالقتال. وبالصدفه شادو بيسمع روج وهي بتكلم شخص، ويعرف ان خطتها انها تاخد كل الزمردات، ويعرف انها جاسوسه تبع دوله الاتحاد المتحده. وفعلا شادو كان هيبدا معركه معاها، لكن روج بتخدعه وبتشغل تسجيل مش حقيقي الدكتور روبوتنيك، وبيقول ان الاختراع الاهم هو البايو لازرد اللي هي السحليه العملاقه اللي انا قلت لكم عليها في البدايه، اللي كانت اول اختراع واول حاجه في مشروع شادو. وده بيحسس شادو ان هو مجرد اداه ملهاش قيمه. بس طبعا ده مش حقيقي، وحتى ده مش بيأثر على شادو، واللي كان كل خطته ان هو يحقق هدفه ووعده لماريا. واثناء ده بيشتغل جهاز الانذار، وده معناه ان في حد غريب دخل المحطه. وايجمان بيعرف ان ده سونيك، وبنعرف ان سونيك قدر ان هو يخرج من الكبسوله قبل ما تنتهي عن طريق ان هو يستخدم الزمرده اللي مش حقيقيه اللي تيلز اداها له، وانتقل انيا الى السفينه. رغم ان الزمرده دي مش اصليه زي ما قلت لكم، الا ان هو قدر ان هو يشغلها صح، ودي حاجه قويه جدا وبتعجب شادو، وده يخلي شادو يحب سونيك ويشوف ان هو خصم مناسب جدا ليه. وفي نفس الوقت لازم ينهيه بسرعه عشان يحقق خطته. وبتبدا المعركه مره تانية ما بين سونيك وشادو، وبيكون القتال ده قتال سرعه اكتر من هو قتال جسدي. لكن في نفس الوقت ايجمان بيحط اخر زمرده في الجهاز، وهنا تبدا السفينه بالاستعداد وتعطي انذار ان الشعاع خلاص هيشتغل. لكن خطه ايجمان كان ان هو مجرد انه يوري الشعاع للعالم ويظهر قوته، مش ان هو ينهي الارض زي ما قلت لكم. هي كانت مجرد اداه لتحديد قوه ايجمان فقط، عكس شادو اللي كان عايز ينهي الارض. المهم لما الشعاع قرب يشتغل بتظهر رساله من دكتور روبوتنيك على كل الشاشات في الارض، وان هو بيقول ان الشعاع هينهي الارض بسبب اللي حصل في ماريا. وبيضطر يجتمع كل من روج وناكلز وتيلز وايجمان وسونيك عشان يوقفوا ده. وشادو فضل يشاهد الارض زي ما كان بيعمل مع ماريا، رغم ان ده كان خطته في البدايه، الا ان هو مش سعيد وحاسس بتأنيب الضمير. لكن في الوقت ده ايمي بتقابله وبتطلب مساعدته عشان ينقذ الارض معاهم، وبيرفض. لكن ايمي بتبدأ تتكلم، وكلامها بيكون نفس كلام ماريا اللي قالته لشادو قبل ما تنتهي، وده بيحفز ذاكرة شادو الأصلية مش اللي روبوتنيك عدل عليها. والكلام كان إن شادو أرجوك افعلها علشاني وعلشان كل الناس اللي على الكوكب. أعطيهم السعادة، أعطيهم الفرصة إنهم يكونوا سعداء ويحققوا أحلامهم. وهنا شادو بيغير رأيه ويفهم إن رغبة ماريا في البداية إن هي إنقاذ الأرض، وقرر إن يجعل ده هدفه. فقرر إن هو يساعدهم، ووصل لنواة المركزية اللي كانت فيها البايو ليزرد اللي قلت لكم عليها، وهناك بيلاقي ناكلز وسونيك. المهم دكتور روبوتنيك كان حاطط البايو ليزرد دي في النواة المركزية عشان تحمي الشعاع بتاعه وتحمي الخطة اللي هو كان عايز يعملها. شادو بكل غرور وثقة في النفس وشجاعة بيقول امشوا انتوا وانا هنهي تلك السحلية. وبتبدأ فعلا المعركة ما بين شادو اللي بيكون منتصر عليها، وناكلز راح للزمردة الام وبيستخدمها عشان يوقف الزمردات الفوضى. بس حصلت مشكلة ان البايو ليزرد وهي اصلا مصنوعة من الزمردات الفوضى، بدأت انها تدمج نفسها مع المحطة بالكامل، وزودت سرعتها وسقوطها نحو الارض. وعشان يمنعوا
ده اضطر شادو وسونيك ان هم يتحدوا مع بعض ويستخدموا قوة الزمردات الفوضى وتحولوا الى سوبر سونيك وسوبر شادو. بدأت المعركة قوية جدا، وفي نفس الوقت تحول البايو ليزرد الى الوحش النهائي او وحش جديد اسمه الوحش النهائي، وده كان اقوى تحول ليها، وبالفعل قدروا ان هم يهزموه. وبعدها بقوتهم معا قدروا ان هم ينقلوا المحطة بعيدا عن جاذبية الارض ويحموا الارض، وخلى شادو يحمي سونيك عن طريق ان هو يبعده في اخر مرحلة في نقل المحطة، ونجح في ده بس طاقته كلها خلصت وبدأ بالسقوط نحو الارض، والكل ظن ان شادو انتهى، بس طبعا شادو خالد مش بينتهي. اجمن بيلاقي شادو بعد ما سقط بيدخله تاني في الكبسولة ويجمده ويخليه في حالة سبات تاني، ويكلف روبوت اسمه اوميجا انه يراقب ويحمي شادو اثناء سباته. وروج بتلاقيه وبتطلعه من السبات ده ونبدأ من جديد. شادو بيفقد كل ذكرياته ومش فاكر اللي حصل ومش عارف هو مين، وفضل عنده أزمة الهوية خصوصا لما شاف نسخة منه من صنع إجمان. المهم بيقابل سونيك وأصدقائه مرة تانية وبيهزمهم تاني وتالت مرة، ولكن كل شوية بيكون مش عارف هو طيب ولا شرير. وده زاد جدا لما رجع بلاك دوم والأزرع السوداء مرة أخرى، واللي كان عايز يتلاعب بشادو إن هو يحضر له الزمردات الفوضى زي ما وعده في البداية. المهم مع تطور القصة شادو بيعرف إن هو مصنوع من الدي ان ايه بتاع بلاك دوم. بلاك دوم بيطلب منه إنه يكون تحت أمره، وشادو بيرفض ده ويرفض خطته الشريرة. وفي النهاية بيحصل مواجهة ما بينهم، وبنشوف في القتال إن شادو بيستخدم قوة الزمردات الفوضى وبيتحول إلى سوبر شادو ويهزم بلاك دوم والأزرع السوداء للأبد بعد ما بيستخدم كل قوته وبينهي كل علاقته بيهم. وبيستخدم الشعاع اللي كان في محطة أرك اللي كان دكتور روبوتنيك عامله من البداية عشان يهزم بلاك دوم. وبكده شادو حقق حلمه وحقق الخطة اللي الشعاع كان أصلا مصنوع عشانها. دي قصة شادو. قصة شادو اللي كان فيها الكثير من الأشياء اللي سونيك وأصدقائه ألهموا شادو في كتير من الأوقات، بس هو عمره ما هيعترف بده أبدا. روج اللي كان سبب أساسي في تحول شخصية شادو. إجمان اللي كان فاهم شادو بعد ما حرره وعرف إن هو مش سونيك. شادو هيفضل عنده أزمة الهوية دي لآخر فصل في القصة. شادو نقطة ضعفه الوحيدة بالنسبة لي هي الذاكرة بتاعته، إن هو مش عارف هو طيب ولا شرير، مش عارف أي جنب هو الصح. كل الحكاية إنه اتعلق بماريا اللي شافها بتنتهي قدام عينه، فما كانش عارف هل يصدق ماريا ويصدق إن هو يكون طيب، ولا يشوف المنظمة اللي أنهت ماريا وبالتالي يتحول لشرير وينتقم. في رأيي بس لو فضلت ماريا كانت موجودة أو قدر إن هو يلاقي صديق زي سونيك أو أصدقاء قدروا إن هم يغيروه، كان هتبقى حاجة تانية خالص. وده حصل في أكتر من كوميكس إن شادو كان طيب، رغم إن شادو بيتصنف على إنه أنتي هيرو، بس أنا عن نفسي شايف إنه هو هيرو مش أنتي هيرو. شادو في كتير من الأوقات ساعد سونيك حتى ضد دكتور إجمان. في رأيي من أعظم الشخصيات اللي جت في عالم سونيك، إن ما كانتش أعظم شخصية فيه. وبالنسبة لي أنا هدي للقصة 10 من 10. قولوا انتوا رأيكم في القصة وقولوا لي عايزين قصة مين تاني. متنسوش بقى اللايك والاشتراك، تفعلوا جرس التنبيهات تخلي الكل، وزوروا صفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام، الرابط كلها في الديسكريبشن، تقولوا رأيكم في التعليقات، وسلام.